مع رابحه اللمة تحلى. تعرفوا عليك؟ حدو نور الدين. اخ نور الدين من وهران. Bien sûr. تفضل اختار السؤال تاعك، اختار غاية، خلص غاية، خلي يعطيني ورقة. ايوه بسم الله. كم عدد اركان الصلاة وما هي؟ عدد أركان الصلاة. نعم. أركان الصلاة هي الصلوات الفرض، على حسب ما نعرف كاين 5 صلوات. لا، هذيك صلوات، بصح كي نصلوا حنايا عندنا اركان نتبعوها باش تكون الصلاة تاعنا صحيحه. الصلاة يكون الخشوع الأولى، الخشوع بعد كيما نقولوا الوضوء، باين الوضوء، أيوا اللباس تاني كيما نقولوا تاع يصلح للصلاة، فاهم، القبلة، قبل القبلة، هذه اللي زعما. اخ نور الدين تراك مشكور، قدمت لنا معلومات قيمة، وهي كيما نقولوا معلومات نتمشوا عليها باش تكون الصلاة تاعنا صحيحه، نشكرك. ولكن اركان الصلاة هي 14 وماشي كما قلت لنا، ومعليش المهم المشاهد. ربي يجازيك، بارك الله فيك. ورابحه ما تخليكش تروح هكا، تعطيك حاجة للذكرى تفكرنا فيها. تفضل اخ نور الدين، كلمة لرمضان للشعب الجزائري. كلمة إن شاء الله لكل الشعب الجزائري، إن شاء الله رمضان مبارك وتصوموا كاع بالصحة والهنا. مع رابحه اللمة تحلى. تفضلي. تفضلي، اختاري، خلطيها. اعطيني سؤال. شكرا. ما اسم ملك الحبشة الذي لجأ إليه المسلمون بوصية من سيدنا محمد؟ فبها ملك لا يظلم عنده أحد. عند حمزة normalement. لا لا، حمزة عم الرسول وصحابي جليل. معليش، مهم مشاركة، نشكرك. ورابحة تعطيك هذه الهدية رمزية تروحي بها. شكرا. يعني ما فقط بمناسبة رمضان. ان شاء الله نقول لكم بمناسبة هذا الشهر الكريم ان شاء الله يتعاد علينا بالصحة ان شاء الله، كاع الشعب الجزائري، الشعب الفلسطيني ان شاء الله ثاني ربي ينصرهم ان شاء الله. وان شاء الله مع رابحة قلت لكم ان شاء الله toujours رابحين رابحين ان شاء الله. مع رابحة اللمة تحلى. منال المزاري، ثالثة متوسط، 13 عام. شفتك منال غير تشوفي فيا وبغيتي تشاركي. واه. وعندك ثقافة شوية؟ واه نعرف شوية، نعرف. حافظة قرآن؟ ماشي كاع، راني نحفظ، راني في سورة البقرة. الثقافة الدينية كيفاش؟ غاية، ونسمع بزاف les vidéos اللي فيهم أسئلة تاع الدين ونعرف. نسيو؟ بسم الله، تفضلي اختاري، خلطي غاية واختاري. بسم الله. كم عدد آيات سورة الملك وماذا يطلق عليها؟ عرفتيش؟ ماذا يطلق عليها سورة الملك؟ لا لا ما علاباليش. يقرأ سورة الملك ويتوفاها الله تعالى. لا لا. معليش منال، حنا نقولوا لك راك حافظة شوية قرآن، تعطينا آية؟ واه. تعطينا للمشاهدين بمناسبة رمضان، تعطينا آية كريمة ولا سورة من سورة؟ سورة البقرة نبدأ لك. يعني غير آية الأولى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. بارك الله فيك، قراءة وتلاوة صحيحة. شكرا منال. وش تقولي لنا بمناسبة رمضان للعائلة والشعب الجزائري والأمة الإسلامية؟ صح رمضانكم وكثروا من العبادات وقراءة القرآن. شكرا منال، وأنا غادي نعطيك هدية قيمة رمزية تفكرينا بها. تفضل، غادي نعطيك هذه القفة، هاي، ونزيدك هذه، أي، على التلاوة العطرة تاعك. هاي هاي هاي، بصحتك. سلمك. مع رابحة اللمة تحلى. خير ما ختمنا به هذا العدد آيات بينات من الذكر الحكيم بتلاوة عطرة من الطفلة منال. نلتقيكم في عدد قادم إن شاء الله. صحة فطوركم، وما تنسوش مع رابحة كاع رابحين.